هلا بالبيبي، هلا والله. بكره على 8:55 ان شاء الله، على 8:55 بالضبط اكون عندك. هسه بخلي الحاجة تصحيني دقيقه. يما، هاي يما، يا حبيبتي يما، بكره تصحى بدري، يا تنسي تصحيني. بصحي بصحي. قوم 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 قوم، الساعة 10 يا عماده، الساعة 10. شوي شوي شوي، مش عارفه احد. معلم بالله عليك لازم تستعجل، على 10:30 لازم اكون بالرابية. 10:30 ايش يا حبيبي؟ 10:30 الصبح. لسه معنا وقت كثير يا بني، مالك انت؟ ليش كم الساعة إذا؟ الساعة 7:30 لسه الصبح يابا. وقف وقف وقف، 7:30 ايش؟ 7:30 الصبح يا ابوي. نزل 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 نزل. والله حكي حمادة وكل ساعة 10:20 وهي 7 زي الهبل طلع.